السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo. هاد الفيديو يمكن يتفرجوا فيها الناس اللي هما بيوف، اللي هما كيقراو بالفرنسي، وحتى الناس اللي كيقراو بالعربية. في هاد الفيديو من درس الأعداد العقدية لي نومبر كومبلكس غادي نهضروا على مرافق عدد عقدي. فوالا المرافق اللي كنقولوا له بالفرنسية لو كونجوغي دو نومبر كومبلكس، مرافق عدد عقدي، ولا كنقولوا له le conjugué d'un nombre أنا اختصر الهضرة NBR يعني nombre complexe فوالا. إذا كان عندنا فوالا ليكن سوا Z égale à X plus IY، هذا سوا هذا النومبر كومبلكس عدد عقدي. إلا كان هذا العدد العقدي اش كينتج على هذا الشيء؟ فوالا الإكس و إيكغيك سون دي نومبر غيال مزيان. العدد فوالا لو نومبر إكس موان إيكغيك، لاحظوا شنو الفرق ما بين هذا وهذا؟ هو هذا لو موان، هذا اش كيتسمى؟ كيتسمى لو كونجوغي، يسمى المرافق أو يسمى مرافق العدد زد اللي هو هذا، كيتسمى لو كونجوغي، و كنديرو له واحد الترميز اللي هو واحد لا نوطاسيون كنوطيوه، ولا نرمز له اون لو نوت زد باغ. فوالا الا شفتو زد باغ بحال هكا هادشي كيعني لو كونجوغي دي نومبر زد. صافي مزيان. نعطيكم دي زيكزامبل. مثلا عندنا هذا 3 بلس 2 زي، هذا سي ان نومبر كومبلكس. شنو هو الباغ ديالو؟ سيتادير لو كونجوغي ديالو تو سامبلومون هو 3 موان 2 زي بكل بساطة. إلا عطيتكم ان اوتر نومبر اللي هو موان 5 موان 3 زي باغ اكزومبل، هذا شنو هو لو كونجوغي ديالو؟ تو سامبلومون سي موان 5 بلس 3 زي، سيتادير كنبدلو غير هادي. فوالا سي بيان. هادشي باغ ديفينيسيون، هادشي راه باغ ديفينيسيون. عاد نشوفو جيومتريكمون شنو كيطرا. الا كان عندنا ان نومبر غيال سادير موان 7 باغ اكزومبل اللي هو هكذا، اللي هو حاله خاصه ديال الاعداد العقديه، الاعداد العقديه اللي الجزء التخيلي ديالها منعدم كتولي اعداد حقيقيه سامبلومون. شنو هو المرافق ديالو؟ هو نفسه. علاش؟ لان هذا بحال عندنا موان 7 بلس 0 اي، ولا درنا له المرافق ديالو اش غتكون؟ هي موان 7 موان 0 اي اللي هي موان، لا بار ما كايناش، هي اللي هي موان 7 حتى هذا 0. مفهوم؟ ديما رجعوا لديك الديفينيسيون ديالكم وغيكون يبان لكم الامور. نشوفوا ان اوتر اكزومبل اللي هو ان نومبر ايماجينير بيور، اللي هو عدد تخيلي صرف، يعني فيه غير الجزء التخيلي والجزء الحقيقي كيساوي 0. اللي مثلا بحال هذا مثلا 2 زي، المرافق ديالو غيكون هو موان 2 زي. علاش؟ حيت 2 زي بار بحال عندنا 0 بلس 2 زي بار اللي هي 0 موان 2 زي اللي هي موان 2 زي. دونك هادي المرافق ولا لو كونجوغي ديال ان نومبر ايماجينير بيور سي كنديرو واحد الموان تو سامبلومون. مزيان. دابا نشوفو التأويل الهندسي ديال هاد المرافق ولا لو كونجوغي. الا كان عندنا ان نومبر اللي هو كومبلكس اكس زد اللي هو اكس بلس اي ايكغيك، لو كونجوغي ديالو يكون هو اكس موان اي ايكغيك. دونك غنتلاحظوا معايا اذا كانت هذه هي اكس وهذه هي ايكغيك، يعني هنا تكون اي ايكغيك. دونك هذا هو لو بوين ام دافيكس زد، و لو بوين هذا هو التمثيل ديال زد. فوالا اكس بلس اي ايكغيك. اذا التمثيل ديال اكس موان اي ايكغيك فين غيكون؟ غيكون بحال هكا، غتكون عنده اكس وعنده موان اي ايكغيك. دونك هو هذا التمثيل ديالو. بلاتي ما مثلتوش مزيان، راه حيت كنشوف التليفون وكنشوف
في الورقه في دقه كنلقى راسي كنكتب في شي بلاصه مشيت ليه. دونك هذا هو البوان نسميوه ام بريم دافيكس زد باغ. لاحظوا شنو كاين، شنو لاحظتوا هنايا، ان لو بوان دافيكس زد باغ est symétrique par rapport à l'axe des abscisses, des réels, symétrique à le point M d'affixe Z. يعني النقطة اللي اللحق ديالها هو Z متماثلة مع النقطة اللي اللحق ديالها هو المرافق ديال Z. نتمنى تكونوا فهمتوا. فوالا، إذا هادشي كيبان واضح سهل. فوالا هادشي اللي عندني ما نقول لا على المرافق ديال العدد العقدي. كنتمنى تكونوا فهمتوا. كاينين واحد الخاصيات خصكم تعرفوهم على اللي كينتجوا لينا. شنو هما؟ هو انك الا شديتي واحد العدد فوالا وبغيتي المرافق ديال المرافق فغيكون هو داك العدد نيت. حاولوا تجربوها غتلقاو نفس النتيجه، لان المرافق كتعاود كدير له موان تعاود تحيد له الموان كيولي هو نفسه. مفهوم؟ هذه الخاصيه الاولى. عندنا خاصيه اخرى هي ان ضربتي العدد ضربتيه في المرافق ديالو، واحد العدد عقدي ضربتيه في المرافق ديالو غتعطيكم اكس كاري بلس ايكغيك كاري. جربوا ولكن ديروا في بالكم بلي زد راه هو اكس بلس اي ايكغيك. دونك هذه بحال عندكم نجي ندير هنايا بحال زد فوا زد باغ بحال عندكم اكس بلس اي ايكغيك فاكتور اكس موان اي ايكغيك اللي هي زد باغ. دونك كتحسبوا هذه كيما شفتوا راها متطابقه هامه فوالا. دونك سي اكس كاري موان اي ايكغيك كاري اللي هي اكس كاري موان اي او كاري فوا ايكغيك كاري. اكس كاري اي او كاري هي موان زعما مع هاد الموان غتولي بلس غتبقى عندنا هنا ايكغيك كاري. دونك هي هادي كيما قلت لكم فوالا. كذلك الا شديتو واحد العدد عقدي وجمعتوه مع المرافق ديالو فهاد الشيء غيساوي جوج مضروبه في الغيال ديال زد. اش كيعني هاد الشيء؟ ان علاش يبقى لنا غير الغيال راه هو اكس. دونك بحال عندنا جوج في اكس. علاش؟ حيت كما كتشوفوا زد بلس زد بار راه بحال عندنا اكس زائد اي ايكغيك زائد المرافق اللي هو اكس موان اي ايكغيك. هادي غتمشي مع هادي غتبقى جوج اكس. وشنو هي اكس؟ هي الغيال ديال زد، يعني الجزء الحقيقي ديال زد تو سامبلومون. دابا غادي نقول لكم واحد الخاصيات مهمه اللي هي كتعاوننا بزاف في التمارين في ليزيكزارسيس. انا نقولها لكم خاصيه ولا سوا زاد ان نومبر كومبلكس اللي عنده اللي كيساوي اكس بلس اي ايكغيك هذه معروفه. الا قال لكم واحد لو نومبر كومبلكس بينوا لي انه عدد حقيقي تو سامبلومون خصكم تبينوا فوالا. انا نقول لكم فوالا زد عدد حقيقي يعني ما فيش الجزء التخيلي. هاد الشيء كيكافئ ان زد باغ ايكال زد. كيف ما شفنا في لي زيكزامبل بريسيدونت لاحظوا ان هذا بما انه عدد حقيقي البار ديالو كيساوي هو نفسه. دونك الا كان عندنا واحد نومبر كومبلكس حيت كيكون عندنا في التمارين حدد مجموعه النقاط بحيث كذا هذا هو عدد حقيقي فكتستعملوا هذه الخاصيه. حنا غنشوف وثاني العكس زد عدد هذا كنقولوا حقيقي راه عرفنا هي انه غيال. زد عدد تخيلي صرف اذا وفقط اذا كان زد باغ ايكالا موان زد سامبلومون. فوقاش يكون زد ان نومبر imaginaire pur si et seulement si son conjugué est moins z tout simplement. نشوف واحد بتيت اكزامبل واحد ليكزارسيس اللي خلينا نعرفوا مزيان هادشي هذا.
فوالا. هاد ليكزارسيس يقولنا حدد مجموعة النقط M، نقط M، définir l'ensemble des points M d'affixe Z ذات اللحق Z بحيث يكون tel que Z. فوالا هاد Z اللي غنكتب راه Z كبير، كي غنديرلو ندير هذا Z صغيرة فوالا، وندير هذا Z كبير فوالا، بحيث Z égal Z au carré moins Z bar. Voilà. Alors définir l'ensemble des points M d'affixe Z tel que un nombre Z واحد آخر اللي هو Z كبير كيساوي Z au carré moins Z bar est un nombre réel، عددا حقيقيا. فوالا خصكم غير تفهموا ليكزارسيس شنو بغا يقول وصافي. هنا بغاو يقولوا لكم زعما حدد مجموعة النقاط M اللي عندها اللحق ديالها Z، دونك حنا باغيين نحددوا هاد لي بوين M اللي اللحق ديالهم Z، ولكن الشرط شنو هو؟ خصو يكون Z كاري موان Z بار اللي هو Z كبيرة يكون عدد حقيقي. دونك باش يكون هذا عدد حقيقي كاين جوج ديال الطرق، يا اما كما شفنا قبيله يكون فوالا يكون Z باغ ايكال Z، فوالا يعني هاد Z كبيرة تكون باغ ديالها ايكال Z، او كاينه طريقه اخرى هي انه يكون ليماجينير ديالو كيساوي زيرو. فوالا عدد حقيقي. اش كاين هادشي ان ليماجينير ديالو كيساوي زيرو. دونك كاينه جوج طرق لهاد التمرين. نديرو حنا الطريقه الاولى. مزيان فوالا لدينا Z appartient à R اللي هو عدد حقيقي. هادشي كيكافئ ان ليماجينير ديالو ليماجينير دو Z ايكال زيرو. كيفاش نعرفوا ليماجينير ديال Z؟ حنا مازال مكتوب عندنا هذا بحال هكا، دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا نشدو Z نكتبوه على الشكل الجبري ولا سو لا فورم الجبريك. دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا نشدو هاد Z ولا نقولو ليكن هذاك Z صغير نعطيوه X بلس Y. الوغ شنو؟ الوغ Z كبيرة اش غتكون؟ هي Z او كاري اللي هي X بلس Y او كاري. كنت قلت لكم هذه كيفاش نحسبوها مباشرة، عندها علاقة ديالها، ولكن دابا نحسبوها نيشان حنا براسي نسيت عليها. زد باغ لي إكس موان إي فوالا. مزيان. دونك هادي للعقل اللي غتكون واقيلا هي إكس أو كاري بلس إيكغيك أو كاري موان دو إي إكس إيكغيك. فوالا هادي هي العلاقة ديالها. تقدروا اللي نسيتو عليها تقدروا ديروا إكس بلس إي إيكغيك عامل إكس بلس إي إيكغيك. دونك سير كملو موان إكس نحيد الأقواس هنا تولي لي بلس إي إيكغيك. فوالا مزيان. دونك نكتبو على الشكل الجبري، يعني نجمعو لي نومبغ غيال افيك لي نومبغ غيال اي لي نومبغ ايماجينير افيك ليماجينير. دونك غيكون عندنا هنا إكس كاري بلس إي إيكغيك كاري موان إكس. هنايا نبدا من هنا بلس إي فاكتور Y moins 2x y. Voilà. Donc هذه هي la partie réelle وهذه هي la partie imaginaire. قلنا Z appartient à R si seulement si l'imaginaire de Z est égal à 0. Voilà. شنو هو l'imaginaire de Z؟ هو هذا. Voilà. نتمنى نكون حسبتو مزيان. كنضرب بلاتي بلوس لا بلوس هنا بلوس هادي راه بلوس محسبتهاش مزيان. لا بلوس دونك هنا غتكون بلوس. فوالا علاش؟ حيت انا درت القاعده بحال عندي هنا موان، هنا غتكون بلوس. فوالا مزيان. اي دونك ليماجينير ديال زد ايكال زيرو. هادشي اش كيعني؟ ان هادي ايكال زيرو، دونك y بلس 2x y ايكال زيرو. وهادشي كيعني ان y ايكال موان 2x y.
نختزلو إيكغيك مع إيكغيك، ولكن فوقاش نختزلوه؟ إلا كان إيكغيك ديفيرون دو زيرو، خصكم ديرو أتونسيون. أوكي، خصكم ديرو أتونسيون، أولا مديروش هاد الطريقة، ديرو طريقة أخرى، ديرو طريقة أخرى وهي فاكتوريزيو بإيكغيك. خصكم تعرفوا أنه ميمكنلكمش تختزلو بشي حاجة في المعادلة إلا كانت ديفيرون دو زيرو. علاش؟ حيت راه باش نختزلوه كنقسمو عليها هنا وكنقسمو عليها هنا، وميمكنش نقسمو عليها إلا إلا كانت ديفيرون دو زيرو. ألوغ فيت أتونسيون. دونك غنعملو هنا بإيكغيك باش يكون عندنا هاد القضية. إيكغيك عامل واحد زائد دوز إكس إيكال زيرو. دونك هادي كتكافئ أن إيكغيك إيكال زيرو أو فوالا أو 1 بلس 2x إيكال زيرو. يعني هادشي اش كيعني أن y إيكال زيرو و x إيكال موان 1 سيغ 2. فوالا، دونك سوا هادا سوا هادا. مزيان. ألوغ هنايا خصكم تلاحظوا واحد القضية هنا كيبان لي فاهم واللي مفاهمش. هاد x و y ديال من؟ ماشي ديال هاد الزد، وإنما ديال هاد الزد اللي بوزيناه في الأول. فوالا هنا ليكون زد إيكال إكس بلس إيكغيك، مقلناش ليكون غروند زد هو إيكال إكس بلس إيكغيك. إي دونك هنا هادشي اش كيعني؟ إلا كان إيكغيك إيكال زيرو، هادشي اش كيعني؟ أن هداك الزد فين كاين؟ نرسمها لكم بحال هكا. هادشي كيعني أن زد الإيكغيك ديالو كيساوي زيرو والإكس كيتفاري كيتبدل. دونك هاد الزد غيكون تنتمي لهاد المحور هذا اللي هو محور أعداد الحقيقية. فوالا يكون تنتمي هنايا في هاد البلاصة. الإيكغيك ديالو إيكال زيرو، دونك الإكس كيتبدلو، أو غيكون في هاد البلاصة اللي غيكون لافيكس ديالو إكس إيكال موان ان دومي والإيكغيك اللي كتبدل. إي دونك غيكون هو موان ان دومي هي هادي، موان ان دومي الإكس ديالو هي هادي والإيكغيك كتبدل، أولا غيكون هنا. فوالا غيكون هنا أو هنا. دونك إل أبارتيان أ لونيون اللي هي الاتحاد. دونك كاين هنا أو هنا، دونك كاين هنا أو هنا يعني كينتمي للاتحاد ديالهم. مفهوم؟ ألوغ شنو نقولو؟ يمكن عندنا بزاف ديال الطرق باش نعبرو على الجواب ديالنا. غنقولو أن فوالا زاد إذن زاد ينتمي إلى اتحاد المستقيمين ذوي المعادلتين les droites d'équation y égale 0. اتحاد يعني كينتمي لهذا أو هذا، هو x égale moins 1 demi، يعني سوا في هذا سوا في الآخر. هذا هو المحور الحقيقي، وهذا هو واحد المستقيم اللي هو يوازي المحور التخيلي. دونك il faut comprendre ça. إذا شنو هي؟ رجعوا دابا في السؤال قلنا حدد مجموعة نقط ام. دونك مجموعة النقط ام شنو هي؟ هي الاتحاد ديال هاد لي دو دغوات. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الفيديو. الا كان عندكم دي كيسيون حطوهم ليا في لي كومونتير، الا كان عندكم دي رومارك حطوهم ليا في لي كومونتير، الا كان عندكم شي ملاحظات. وكنتمنى تزوروا لاباج فيسبوك حيت هي اللي كنتشاور فيها معكم شنو غادي ندير في لي كور ديالي. كنتمنى تكونوا استفدتوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.